السلام عليكم ورحمة الله. ونبداو الفيديو ديالنا بالدحدوحيات الجزائرية التي لا تنتهي ولن تنتهي أبدا. هذا واحد الجزائري جابوه قال لك في واحد القناة تلفزيونية جزائرية على أنه مغربي وكيدعي بأنه مغربي. شوفوا اتفرجوا، شوفوني شوفوني. فئة لاباس بها، فئة اغلب، يعني كيقول الارض راهي تحت هذيك خلاص، يعني ما عاودة نقولوا الارض هذيك خلاص، هذيك خلاص ديال المغاربة، ياك سمعوا. هذا من اللهجة ديالو، من طبيعة كلامه، من طبيعة حيك الشيك بالشيك ديالو، جزائري 1,000,000%. سمعوا، يعني كيقول الارض راهي تحت هذيك خلاص، يعني ما فهمتش هذيك، ما نهضرش عليها. يعني كاين واحد عنده واحد ما عندوش، هذيك متوسطه قليل وين كاين داك المتوسطة. هذه هي. حنا شكون اللي جابني هنا؟ جابني الشر اللي جابني هنا. جابني هنا، جابني الشر اللي جاني هنا. هذه هي كلام الجزائر، هذا ماشي كلام المغاربة. المغاربة ما تيقولوش هادشي. شو الكذوب، شو شي جزائري عايشين في الكذوب، عايشين في الوهم، كيكذبوا على شعبهم وتيكذبوا على المجتمعات العربية وتيكذبوا على العالم، وعايشين في كذبة كبيرة ما عمرهم يخرجوا منها أبدا، حتى يضرب باباهم الله ضربة وحدة هكا. هذاك التخلف دابا اللي فيهم وهذاك سوء التدبير، هادشي فاش راهم لاحقين هما، إيه بلي انه عايشين في الكذوب، عايشين بالكذوب والتزوير. ها انتم الفقر هو اللي جابني لهنا بالفنان الجزائري. الجزائري الفقر عليها الدرهم المغربي واحد كيساوي 14.30 جزائرية، دينار جزائري. يعني أنا دروك إلا مشيت للجزائر وديت 1,000,000 مغربية غادي نولي ملاييني في الجزائر، غتولي عندي 14 مليون تقريبا 15 مليون مغربية. أما عندهم هما راه ضربها في 10، 140 مليون. وتصور هادي مع راسك، هذا تيقول لك الفقر عندهم، وانتم اش عندكم تما؟ ها الى المغرب فيه الفقر، انتم ما كاينينش، انتم الدرك الاسفل. شوف ها هادي جوجل، سير غير لجوجل نوريها لك، سير غير لجوجل، ها هو جوجل، ها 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 انت هاي هصرف العملات. ها الدينار الجزائري كيساوي 14.30، واحد درهم مغربي كيساوي 14.30 دينار جزائري، واحد دينار جزائري كيساوي 0.070 درهم مغربي. اشكون اللي عنده الفقر، حنا ولا نتوما؟ كتكذبوا على الشعب، كتكذبوا على الأمة، وجايبين ودوزينو في قناة جزائرية رسمية على أنه مغربي. زيد زيد. هي اللي كانت المأوى تاعنا، وهي اللي عاونتني بزاف الصوالح، عاونتني أنا وعاونت والديا وما ننساش خيرها. الله يكسر. دابا هذا هاجر هو والديه، مشاو والديه مشاو للجزائر، ما بقاش هو ولا هو والديه. شو الكذوب، شتو؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، لعنكم الله إلى يوم الدين. شوفوا التزوير في الجزائر فين وصل. وصل أنهم كيصبغوا الكازون، الكازون صفر، ما كاين ما بقاوش حتى ما يشربوا، كيصبغوه باش يخدعوا الناس الزوار الرسميين اللي كيجيو للجزائر، اللي كيهبطوا في المطار وكيشدوا الطريق يدوزوا على الكازون ويشوفوه خضر. شوفوا الجزائريين. هاي خضرة بإذن الله، صح صح، هاي الله يبارك عليهم. ماشي. وهذا هو العكر على الخنونة. قالوا المغاربة الله يرحمكم عليها المغاربة، العكر على الخنونة هو هذا. الجزائري في الغرب الجزائري الله يبارك، 7 سنين ولا 10 سنين تاع جفاف، هاي ولات الحالة خضراء وصفراء، الله يبارك. الله يبارك وكل شيء الله يبارك. ها؟ الكناري يا خالي. هاي ولات الكناري عندهم. الكناري بالكذوب والتزوير والتلفيق. هذا هو الجزائر، هذه هي الجزائر، هذه هي حقيقة الجزائر. إلا بغيت تعرف الجزائر، الجزائر عايشين غير في عالم ديال الكذب، من تبونهم من رئيسهم اللي قال لك غادي يجفف المحيط، غادي يصفي هو ويحلي البحر الابيض المتوسط. شوفوا هاد التحلية ديال البحر الابيض المتوسط وديال المحطات ديال التحلية اللي دار لهم تبون من 2019، شوف فين وصلتهم. تفرج شوف الناس فاش راه كتعاني قلة المياه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رانا في بسم الله، راك في صلاة الجمعة. لا حول ولا قوة إلا بالله. القيات، والآن نقرأ لكم مشاهد حية من أرض الواقع فيما يخص التزود بالماء. أنت الدراري الصغار تيموتوا بالعطش. ها الواقع الجزائري، ها الواقع المر ديالكم. أنتم ما لاقيينش مياه تشربوها، كتجيو تعاندوا مع المغاربة سيادكم. بزاف عليكم توصلوا للمغرب، وبزاف عليكم توصلوا للمحيط الأطلسي. على قلتي قالوها المصريين، والله لا تزتوا للمحيط الأطلسي. لو كون يبقى مغربي واحد على وجه البسيطة ما تدوزوش. خسروا، راكم في الخسران وغادي تبقاو في الخسران يا حمادي. إن يا ريت الله الأرض ومن عليها وما تدوزوش للمحيط الأطلسي أبدا أبدا. تفرج من هذه المكان، هذا المنبع، وذلك لنقص الماء على مستوى كل سقاية. هو المنبع دايرين لهم سقاية، كيطلقوا لهم الماء من 15 يوم، من 15 يوم، من الشهر للشهر باش يسقيو. بقعة الوقايات. ونشوفوا تدخل بعض المواطنين هنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اتفضل بكلمة حول المشكلة اللي تعانوا منها. بسم الله، السلام عليكم وخير عليكم. بسم الله، حنا رانا مغابين من هذا الماء، وهذا الماء هذا تاع الجامع، وراك تشوف الدينا من البقاع ورانا غدو ليل ونهار. 20 هذا. اي بدينا عندنا 20 يوم باش نشوفوا جغمة. 20 يوم باش يشوفوا جغمة ديال الماء. هذا السي تبون اللي قال لك اسيدي دار لهم المحطات ديال تحلية المياه، ودار لهم البراجات، ودار لهم الكذب. الطبيعة الجزائرية على حقيقتها. هانتم تفرجوا. 20 يوم ولا غالبا 20 يوم. انا نموت، انا موت، مانيش حي والله، انا موت. اشكون عما هذيك؟ ها قال لك رحنا موتى، ما رحنا شي حيين، رحنا موتى. تفرج ها فيديو اخر. هادو بالليل شادين الصف على الماء. ها تفرج شوف. الشعب باصة بالماء. عندي في الجامع والله. حتى البيديوهات فين يعمروا الماء ما عندهمش، حتى البيديوهات ما عندهمش، عندهم نقص. نصدروا لهم البيديوهات فين يعمروا الماء. مويتي لا حول ولا قوة إلا بالله. هادشي هاد الهم تيضحك. ويطلعوا كاك في وسائل التواصل الاجتماعي يفرعنوا على سيادهم المغاربة. ها مغربي كيبدا. واش نوض نوري لكم الماء؟ شوف اطفال الصغار انت بالليل جالسين تيعمروا الماء. لا حول ولا قوة الا بالله. ها فيديو فرج. هذه راها إقامة سكنية اللب قالك زعما. شوف بين بلاد انطلقت ببرنامج تحلية مياه البحر. اسمع عمهم تبون، برنامج تحلية مياه البحر. هانتم. وسنصل مع نهاية سنة 2024. هذه عامين، احنا في 2026 في شهر أوت، هذه عامين. سمعوا كذوب تبونهم. إلى إنتاج 1,3 مليار متر مكعب. 1,3 مليار متر مكعب. يعني البحر الابيض المتوسط غادي يولي جفاف، غادي نقطعوا. هذوك اللي كيحرقوا دابا الجزائريين في البوطي غادي يمشيو غير على رجليهم، ما يحتاجوا لا بوطي لا والو، يمشيو لاوروبا. يوميا ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله، واخا. انا ضغط عليا وهدد. انا ضغط عليا وهددني نولي كسبع. ايوا سمع، هذه هي قضية هذاك اللي نعس هو ومرتو في البيت وقالت لها شفارة، قال لها ينحلوا الباب وتشوفي اش ندير لهم. هما تيسرقوا له الدار، هو قال لهم وين يدخلوا عليا الفراش يعني يجيو يديوك وشوفي اش ندير. هذه هي ديال التبون. وتشوف لما نوليك السبع تحب نخاف منك انا ما نتشراش، ما نتشرا ما نتباع. الله ودي. الازمة تولد الهمه. هذه الهمه، يا ال citerne هي الهمه نيت، ما كاينش شي همه كد هذيك ال citerne ودوك البشر اللي راه داير بها. هذه السياسة تاعي انا، منين تضغط عليا هذاك وين تقوى. كاينه. Il faut que tu comprennes ça. Oui, j'ai compris ça, je comprends. Oui, je comprends, je comprends. الله اكبر عمي تبون، 1 2 3، viva l'Algérie. زيدوا هكا هكا، بغيناكم تبقاو الجزائريين. 1 2 3، viva l'Algérie. 1 2 3، viva عمي تبون، viva عمي تبون. زيد تبون، راك راجل زين وصالح المغرب بزاف وبزاف، والله يخليك لينا ان شاء الله. يا دابا غادي ندوز بكم المفاجأة الكبرى، المفاجأة العجيبة. تفرجوا، قالوا لك الأكل الجزائري أحسن أكل في العالم. تفرجوا، ضربوا لي على أحسن أكل في العالم. عندك يمشي تقيا لي شي واحد هنا، ها بعد التليفون ليه راك غادي تقيا، غير بعد التليفون، حيد التليفون من قدامك راك غادي تقيا. تفرج. هذا غير طاجين الضرب الكاوكاو. طاجين قالت لك، هاد طاجين ديال الذرة بالكاوكاو، يلا كاوكاو بقشيرو. ها تفرجتو ولا ما تفرجتوش؟ ها شاد العجب المعجبي هذا كيعني ما لاقيين ما ياكلو، بطاطا والو، مطيشه والو، الخضرة والو، ما لاقيين ما ياكلو جزائريين في بلاد البترول والغاز. يا حسرة، تصوروا هادي، شوف واش طيبة وكتقول لك طاجين، باش تعرفهم بلي ما كيعرفوش شكون هو الطاجين كاع، نسحب لهم الطاجين هما هو الماكلة، الماكلة هي الطاجين صافي، هذيك هي. كلشي كيسرقوه من المغرب، كيقلدوا المغرب. سحب لهم دابا المغاربة تيقولوا الطاجين للماكله، ولاو تيقولوا هما الطاجين صافي. طاجين الكاوكاو بالذره ولا طاجين ذره بالكاوكاو، سموه كيما بغيت. زعما كاين اللي بغيت تسميوه. وعلى عليها جنات براقش هادو جناو على راسهم. انا سميتها دارتها نسيبتنا اللي هي وين كنتنا، هي دارت هذا الطاجين وانا درت اللوبيا، المرقه تاع اللوبيا تاعنا العباسية. هي واش كياكل، هي دارت هاد الطاجين عندك. انا راه بان لي غير البعاصيص تما، عشاكم تا كاوكاو ما بقى كاوكاو. لا حول ولا قوة الا بالله. باش تعرفوا يا اللوبيا يا العجز، قالت لك هي هذيك دارت هذه وهي دارت اللوبيا. انا دارت لي حقي جا شباب. باش حيت تسمع شي جزائري قال لك هاد الشيء شباب، عرفوا باللي اوسخ الاوسخ هو هذاك، حيت يقول لك شباب عرفوا باللي صافي هذاك هو الحضيض. اش نقول لكم اخوتي، بالسلامة عليكم واسمحوا لي راني ضيعت لكم عشاكم الا تعشيتوا بكري. الله بالسلامة حتى الفيديو اخر ان شاء الله، bye bye.